بون غندوزو دوزيام شابيتر اللي هي لو ستيغماتيزم. لو ستيغماتيزم غنشوف فيها دوز بروميير بارتي اللي هي ديفينيسيون، يعني رانا نعرفو شنو هي ستيغماتيزم ريغورو. كيفاش تسمى ستيغماتيزم ريغورو؟ بحال اللي قلتي نقاطيه بهذا المفهوم، يعني نقاطيه. دونك باش نفهمو اكثر قالك سي توت لو غايون باس باغ ا لوبجي. اوبجي هو المصدر، يعني ا غنسميه هو المصدر منين غيجيو هذوك لو غايون. افو لا ترافيرسي دي سيستيم باس باغ ابري اللي هي ليماج دو ا. ابري هي ليماج دو ا. قال لك هاد ستيغماتيزم ريغورو يعني نقاطيه، قال لك بان جميع الشعاع ولا الاشعه اللي كتباس باغ ا قبل ما تدوز من داك لا سيستيم ياك كتباس ابري. فاش من بعد كتفوت لو سيستيم يعني كدوز لا سيستيم كتباس كل توت لو غيو باس باغ ا كي باسيو ابري. كيفاش غنرسم باش تفهموا شنو كنقول، يعني خصني تفهموا اشنو كنقول. خدنا واحد لو سيستيم ياك بيان. هاد لو سيستيم هذا اللي غنرسم لكم هنا كيتسمى لاكس اوبتيك. يعني من الاحسن تعرفوا داكشي من دابا، لا من مازال غندخلوا لكم وغتعرفوا اكثر هادشي. لاكس اوبتيك هنا حني داخل لكم كنقول لكم مثلا ندخل اكس اوبتيك، لاكس اوبتيك بيان. دونك غناخدو واحد لوبجي هنايا هنا اوبجي ياك. قال لك بان توت لي غايون باس باغ ا قبل ما يدوزو لو سيستيم، يعني لو غايو داز هنا مثلا قال لك من بعد ما كيدوزو لي سيستيم. هنا دابا علاش درت هاد النقاط بحال هكا مقطعين، يعني فيرتويال، غير كنتخيلوا بانهم غادي يمروا بحال هكا حيت هما غيبانوا لينا كيفاش غادي يخرجوا هنا. دونك انا غير درت زعما باش تخيلوا زعما معايا كيفاش شنو غادي يوقع. دونك كلهم غادي يباسيو بنفس البوان. يعني واحد الشعاع كيمر، واحد لو غايو كيمر من ا، كي بعد ما كيقطع لو سيستيم كيعاود يمر في ابريم اللي هي ليماج. ابريم هي هادي اللي هي ليماج دو. يعني فاش كيكون لو سيستيم بهذا الشكل كيتسمى سيستيم ريغورو. سيستيم ريغورو او ستيغماتيزم ريغورو تاعنا كيفاش كيكون لو سيستيم اولا لو سيستيم كيدير هاد العمل بالضبط. يعني كيعطينا نفس لو بوين نفس ليماج، يعني بوين كتعطينا بوين كتعطينا بوين. هذا هو المعنى ستيغماتيزم ريغورو. يعني اي شعاع خصو داز من بالضروره خصو يدوز من ابري، يعني بعد ما كيمر من لو سيستيم على سيستيم خاصو بالضروره يمر من ابريم اللي هي ليماج. تري بيان. دونك نحاول نعطيكم شي حوايج باش مثلا نختبر بانكم واش فهمتوا ستيغماتيزم ريغورو. مثلا واحد لو سيستيم ياك، هنا مثلا ياك، واش هذا ريغورو، واش هذا ستيغماتيزم ريغورو؟ نو، حيت هنا واحد لو غايو هنا مي هنا تقاطعوا هاد جوج، ولكن هذا تقاطع هنايا دونك ماشي نقطيه.
يعني ليماج ما عطاتنيش نفس النقطه، اولا ندير واحد لوغايو اخر بحال هكا غيمشي لينا مثلا بحال هكا. دونك يعني ماشي نقطيه. دونك ستيغماتيزم ريغيغور يعني خص يكون نقطي، داكشي نقطي. الاوبجي نقطه يعطيك ليماج نقطه. بيان. دونك نمروا للدوزيام بارتي اللي هو ليسباس اوبجي سباس ايماج. يعني بعد مرات كيقول لك واش مثلا هاد لوبجي ريال، هاد لوبجي فيرتوال، ليماج ريال، ليماج فيرتوال. شنو فاش كنقصد لك بليماج ريال او لوبجي ريال؟ يعني ايماج حقيقيه كنشوفوها بالعين ديالنا، و اوبجي ريال يعني مصدر حقيقي ماشي غير تخيلناه. اما فاش كنقول لك فيرتوال يعني غير تخيلناه، هذا هو المعنى. دونك مثلا هنا هذا السهم اللي بالاحمر من لو سيستيم دغوا اولا لو غوش ديال لو سيستيم، من هنايا قبل ما تدخل في لي سيستيم، هذا كيتسمى اسباس اوبجي ريال. يعني توت لي بوين ابارتيان هاد ليسباس كيتسمى اوبجي ريال. اي بوين او اي اوبجي لقيناه في هاد ليسباس كيتسمى ريال. مي هنا لهاد السهم درتو بالخضر يعني دغوا ديال لو سيستيم، اي بوين اولا اي ايماج لقيتيها فيها هاد سميتو كتسمى ريال. يعني هذا هو ليسباس ريال. يعني بحال هادي بحال اللي قلت واحد اونصومبل، اي شيء كينتمي لهاديك لونصومبل راه ريال. بهذا المفهوم هذا كذلك ريال. دونك هنا ايماج ريال، اسباس ريال. اجي نشوفوا هذا اللون الاحمر السهم باحمر. يعني دونك اين فوا كتفوت كتدخل في السيستيم وكتفوت السيستيم، لوبجي كيولي يتسمى فيرتوال. لوبجي كيتسمى فيرتوال من هنا ويبقى غادي لبليس لانفيني. مثلا خدنا هذا هو السونس بوزيتيف، هنا هو درت لك السونس دو لا لوميير يعني الضوء كينتشر بهذا المنحى. دونك اي شوف من هنا اي اوبجي لقيتيه في هذه البلاصه كيتسمى فيرتوال تخيلتيه. اي ايماج لقيتيه من هنا لهنا كتسمى فيرتوال، من هنايا وتمشي لموال انفيني كتسمى فيرتوال. يعني دونك لا لقيتيه وسط السيستيم اي اوبجي او لا ايماج لقيتيه وسط السيستيم كيتسمى فيرتوال. يعني هادي راه لا نقاش فيها. بيان. دونك نحاول نعطيو شي اكزومبل باش نفهموا شنو كنديرو. مثلا واحد بحال هكا مثلا، ياك عطاونا واحد ليماج هادي واحد من هادي ابخي هادي ليماج، ولكن واش لوبجي كاين هنايا؟ لا. دونك ماشي حتى واخا دير هادو ما عمرهم ما يتقاطعوا لي غير. دونك لوبجي فين نلقاو هنا، لا طونا هادو نقط لوبجي غنلقاو هو هنايا ها هو. دونك هذا كيتسمى اوبجي فيرتوال او فيرتوال. هذه كتسمى ايماج ريال. يعني لقينا في هذا ليسباس ديال ليماج ريال. دونك مثلا واحد اخر هنا ولكن ابخي ما كايناش هنايا. دونك غادي نديرو هاد الاسقاط ديالنا، بس كندير الاسقاط المتقطع يعني غير تخيلي. هاي ابخي. دونك هذه هي ايماج فيرتوال. هذا اوبجي ريال. بيان. مثلا عطيتك مثلا بهذا الشكل، هذا اوبجي ريال، هذه ايماج ريال. بيان. مثلا عطيتك بهذا الشكل، ياك
وخرجوا لك بحال هكا، كيغيو كيخرجوا بحال هكا. دونك فاش كدير الاسقاط هنا، هادي هي ا بريم، باش الاسقاط هنا بقيتي ا هنايا، دونك الا لقيتيها منطبقه على ا بريم. شنو غتقول ا اوبجي فيرتوال و ا بريم ايماج فيرتوال، يعني وسط جوستين. كنتمنى يكون واضح هذا ليسباس اوبجي ليسباس فيرتوال، يعني هذا راه ساهل، يعني شيما مبسطه باش يعني تبقاو تميزوا ما بين اوبجي ريال و اوبجي فيرتوال، ايماج ريال و ايماج فيرتوال.